السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم. إن شاء الله النهاردة هنحاول إن احنا نفك اي سي الاي تي من على البوردة ونرجعه مكانه تاني. البوردة اللي أنا شغال فيها ديت شهيرة بعملية اي سي الاي او بيضرب على طول يعني. سخن سلاح البلكس بتاعنا. كل مرة بنيجي نرفع اي سي بقول لك اهم حاجة انك تخلي بالك من المكونات اللي حوالين الاي سي زي مكثفات البف والكلام دوت. تلف كده بالوت اير بتاعك على الاي سي انك ما تسخنش جزء وتروح تسخن جزء تاني، فالجزء اللي انت سخنته الاولاني يبرد. لا، ده انت بتلف حوالين الايه الاي سي بالوت اير بتاعك كده، ما تركزش على جزء واحد. كده الاي سي بتاعك طلع، نضف الرجول بتاعته. نضفنا الرجول، نروح على البوردة ننضفها. لو في حاجة على البوردة السنون بتاعتك مش كويسة ولا حاجة، حاول انك تنضفها بالمكوى زي ما انا وريتك في فك الاي سي الكبير. دلوقتي ننضف البوردة علشان نرجع الاي سي تاني. اول حاجة قلنا لما بنيجي نرجع الاي سي بنخلي بالنا من النقطة او العلامة اللي هنرجع فيها تاني الاي سي. اهم حاجة تبعد عينك وانت شغال بالبلكس والكلام دوت علشان الريحة اللي طالعة منها وحشة وممكن برضه
ازاي هنفك عناصر تانية ونحاول نركبها، ونعمل اكتر من فيديو في الفك والتركيب علشان موضوع الفك والتركيب بالنسبة لك ما يبقاش مشكلة. لان في ناس بتكلمني في خصوص الدورة بتقول لي انا موضوع ان انا فك والتركيب، لا يا عم الفك والتركيب سهل خالص، مش محتاج يعني حاجة. شوية الفيديوهات اللي انا بديها لك ديت هتفك وتركب من غير اي مشكلة ومفيش اي مشاكل. لو في اي مشكلة واجهتك او في اي حاجة حضرتك اتصل بيا وانا هحلها لك ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.